اني ليش كل ما اقعد ويا جماعتي واسكر ويبوقوني؟ هاي لو صاحي والله ما يقدرولي. هذا اليوم اعتقد هذول راح يساعدوني ويجيبوا لي فلوسي. خلنا اروح لهم. موسى، يعني شو ماكو واحد منا قطة قاعد اليوم شرب، منين يطلع؟ وانا مقلب وادها وانا حافي. انت جاي تحكي وانا فقر، لك اضرب منك. جت بعد الصيدلة، جتي مع موسى بابا، شلون يتمشى هذا جاك. هو شنو؟ وينه بودا؟ وينه؟ السلام عليكم. لك شنو السلام عليكم؟ شنو وقعت البطل؟ لك تعال. ايه، وشنو احنا هنا تسلم وتوقع البطل؟ والله انا ما ادري، دخيت ووقع، شو اسوي لي؟ تعال يا معود، لا توقع انت مرة، لا اخذت البطل وقع. تعال تعال قد يمي، تعال. عوفه عوفه خي ولي عوفه، وين قاعد هذا؟ سكران وبي ريحه، عوفه خي ولي. انت البطران بريحه وسكران، واحنا بالليل نصير مثله. خلينا ناخذ المالات مالتي صيدلية صيدلية، خلينا نقطة. تعال حبيبي، تعال تعال اقعد. انا ما احكي لك الضيم، مسيحة وتخت. خطيه هذا. تعيك شرب جماعتي صار لي 5 سنين. خطيه جماعتي، شو مخلي؟ شو اسمه، باقوا فلوسي وباقوا كل شيء. شلون يبوقون فلوسك؟ وما ادري. شلون يبوقون فلوسك؟ وانا دخيت. انت مبين عليك. اي. داير لازم ترتاح، تعال. ها. البارحة دليت اكو ذاك، تشوف ذاك البوري. وين؟ يجي. اثنين بوريين. تروح ترتاح هناك، تغسل وتسجي، ماشي؟ ماشي. راح اجيب لك مي يا موسى. حبيبي. يلا حبيبي تمشي، وهذول جماعتك شلون ما يبوقون؟ محتاج شيء خالي. لا سلامتك. هي هاي الصحبة، تصير صاحبي. تدلل تدلل، رسم الخدمة. يلا يا حبيبي بالسلامة. هو هذا موسى شو يطلع على الدرب، ما خلينا نمشيها عليه. ها حجي، صار لي ساعة رحت على المي افتريت. لا مي ولا ماكو شيء. مي. امزيته ما موجود. ليش؟ جو اخواني شبعوه كتي. طلعت ما طلعت من يمه؟ طلعت كل شيء، ما طلعت منه دينار، ما حصلت منه. جو اخوانه كتلوه، اخذوه بالسيارة وراح. شنو السالفة بودا؟ احنا متفقين هيجي. ما ادري شو اسوي لك حبيبي، انا راح اروح عندي ما شغله. طلعت شي من كل شيء ما طلعت، انا رايح عندي شغله. على سنين ويشتغله هذا اليوم، راح يقعد بيهن بالليل ويشرب بودا بوحده. خله خله. انا دخيت سكرت، خبر هذا صاحبي ياخذني. ها وين التيبون؟ ماشي.